مرحبا، كيفكم؟ رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. اليوم رح نعمل وصفة رمضان بمطبخي الجديد. عنا هون معانا كاكاو وحليب وبسكوت، ورح نعمل فيهم كيكة طابات. فيلا نبدأ. يا أولاد، هاي الطبخة سهلة، بس اعملوها مع أمكم، okay؟ بتصير لذيذة. فهلأ طحنا البسكوت، وهلأ بدنا نحط الكاكاو. بعد ما نحط الكاكاو نخلطهم مع بعض. هلأ خلطناها كتير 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 منيح. هلأ بنحط الحليب. هلأ نخلطهم مع بعض. هلأ حركنا العجين الخلطة وصارت مثل العجينة. هلأ بدنا نعمله مثل الطابات. عملنا الطابات، يعني كرات الطابات. فيكم تزينوها بكيفكم، لو إذا شوكولا، نوتيلا، جوز الهند، أي شي بدكم إياه، بس أنا ما بدي زينه. بعد ما تزينوها لازم تحطوها للبراد لساعتين. وهلأ مندوقها. طيبة. فلا تنسوا تعملوا like و share و subscribe. Bye.